Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear children, I am going to recite 99 names of Allah. It is very important for us to memorize all of them. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Allah has 99 names. Whoever learns them will enter paradise. It is mentioned in Sahih al-Bukhari, hadith number 2736. And it is also mentioned in Sahih Muslim, hadith number 2677. Let's start. Bismillah. الله ربنا رحيم الملك مالك لا شريك الله ربنا رحيم الملك مالك لا شريك الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الأول الآخر الظاهر الباطن السميع البصير المولى النصير العفو القدير اللطيف الخبير الوتر الجميل الحي الستير الكبير الله ربنا رحيم الملك مالك لا شريك الله ربنا رحيم المتعال الواحد القهار الحق المبين القوي المتين الحي القيوم العلي العظيم الشكور الحليم الواسع العليم التواب الحكيم الغني الكريم الأحد الله ربنا رحيم الملك مالك لا شريك الله ربنا رحيم الصمد القريب المجيب الغفور الودود الولي الحميد الحفيظ المجيد الفتاح الشهيد المقدم المؤخر المليك المقتدر المسعر القابض الباسط الرازق القاهر الله ربنا رحيم الملك مالك لا شريك الله ربنا رحيم الديان الشاكر المنان القادر الخلاق المالك الرزاق الوكيل الرقيب المحسن الحسيب الشافي الرفيق المعطي المقيت السيد الطيب الحكم الأكرم البر
الغفار الرؤوف الوهاب الجواد السبوح الوارث الرب الأعلى الإله الله ربنا الرحيم الملك مالك لا شريك الله ربنا الرحيم الملك مالك لا شريك. For authentic Islamic information, please log on to www.askislampedia.com.